ما ده ليه؟ ما فيش فيه ملابس، فاهم؟ كانوا قالوا ولا سام جولان كده اللي اه سام جولان سام ولا المال يا ابني يا ايوه يا عم الفرد ده عصر كده دي كده دي كان فين عم الفرد دي دي هات لنا اهو يا عم هم هم اللي يروحوا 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 هم اللي يروحوا